الله السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. تحياتي لكم متابعينا حبايبنا، طبعا مشكورين على الدعم ومشكورين على التعاليق الحلوة. اريد من عندكم بعد شغله النوب، يعني من صالحنا ومن صالحكم همين. حبايب تدرون قبل كنا قناتنا شوية قوية، تفاعلها قوي، ونسوي دعم للكل. يعني اللي عنده، تدرون هسه والله ما حد يسوي دعم اذا مو بفلوس ابد. لا تصدق واحد يسوي لك شغله اذا ما تعطيه فلوس. وانا الله شاهد لا اخذت فلوس من احد، لا ابد، كلها سويتها في سبيل الله ومجانا. فنريد نصعد القناة فد 100,000، حلو، ونرجع ان شاء الله ننشر. شكو واحد عنده قناة او عنده مثلا قناة كان فاتحها وقل التفاعل بيها، هم نسوي له اعلان ونصعده ونصعد كلنا سويه. ماشي حبايبنا، سوينا مشاركات، سوينا شوية تفاعل بالقناة، تعاليق شوية حلوة تصير مثل وجوهكم الطيبة. حبايبنا طبعا جبت هاي الطيرة رعشة وكسرة، شوفوها هاي الطيرة رعشة وكسرة، جبتها استدعتها والله. الطيرة كلش حلوة ومرتبة، رعشتها قوية، يعني من توقف على برج توقف على شي رعشتها كلش قوية. هاي بيش هاي الطيرة؟ هاي اخذتها 5000 دينار، شي مرتب حلو حبايبنا. غير تستقر شوية، ما تستقر. اذا صورتكم اياها عن قرب شوفوها شلونها، شوفوها هاي الطيرة، طيرة كلش حلوة حبايبنا، رعشتها قوية، بس ما ادري شنو فيلم هاليوم والله. بالكرتونة ورعشتها كلش قوية، جبتها من سوق الجمعة، ومرات من تصل على الستارة هم ترعش قوي. حبايبنا عندي هاي الصلوات على محمد، طلع عنا هذا الفرخة برصاص على امه، هاي ما شاء الله هاي امه حلو. عندي هاي الطيرة والفحل، تدرون ماتت الفرخات هي بالبيض. عندي هاي الطيرة حبايبنا بيضة ايش صغار بالقاع وراحت شمرناهن. حلو، فراح اجيب لها هسه علاج هاي الطيرة حتى بكت الله تبيض زين. عندي الزوجة ما قلت لكم هي هاي امهات الفرخات. وعندي هنا أنا ما اعرف لازم فقست، لا والله بعد هاي عندي على وشك يتفقس حبايبنا. وعندي هنا هاي الطيرة همين جبتها، جبت طيرتين طبعا، انا جبت طيرتين. هاي الطيرة الثانية هاي اعتقد زوجة، اعتقد يعني ايش احسها ابو علي. هاي الطيرة بلكت الله يا رب تزوج. هذا الفحل صار له عندي تقريبا سنتين اكثر مزوج، وزوج عندي، بس سبحان الله كل ما يزوج طيرة تروح، لو تروح لو تموت، لا شوف شو يصير بيها. بس هاي الطيرة هم شوف شو راح يصير بيها. قلت بلكي الله طلع من عنده فرخاشي، ولو احنا ذني كش مجال طلع من عندنا. عندي هاي الطيرة اللي معين البيض وفحالها ذاك ابو عين البيض الحبري زوجته، فرخن فرخ واحد ولقيته ميت حرامات. وعندي هاي هم من فرخت الفحل المكعكل وطيرته عيون بيض اثنيناتين هم فرخت، لقيتهن ميتات الفرخات. شو نسوي حبايبنا والله ما اعرف. بس يوصلني الخشب حبايب والله بعد ما وصل خشب، بس يوصلني. احتمال راح اسوي بلوك، راح اجيب بلوك واقصقصه على هاي واحسن. هوا اليوم كلش قوي اليوم، الهواء حيل هواء قوي اليوم. عندي هنا أنا بيضت، لا ما بيضت، عندي هنا بيضت حلو، هنا هم بيضت، لا هنا ما عندي، هنا على وشك تبيض. هنا أنا عندي بيضت، هاي مو عين البيض، هاي باع عليها فحلها. انا اكو شي ما اكو شي. هنا انا قلت لكم بيضت حلو حبايب. هنا انا هم بيضت، هنا انا هاي الزوج هم بيضت. نطلعهن شوي نطيرهن والله من الصبح قعدت طيرتهن. الحين تعال طلع ذني. طارن أربعة. هذا اللي عندي، هذا شنو هذا؟ هذا غريب. والله هذا غريب هذا. هذا اجى. لا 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 لا، هسه ابدا كلكم طار. ابو عليه. طيب حط والله. هذا بصراوي، والله بصراوي. حركة الله. صار انه هاي ما لازمين شي. يا حط حط. حط والله. بس لشان نفسه. والله هو شيت من طلعت من برج شفته بالوجه صار. شان نفسه لا. يا هذا ابو علي هذا. تعيش والله فرخة. لا ولا تخسى يا ولد. لا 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 يا ولا. حط هذا. لا والله ما حط. شوفوا ذاك وشلون يدقدق. هذا دجاجة. نص السطح. اعطيه اول. تعيش. شو شنو هالفرخة الجميلة؟ شنو هالفرخة الجميلة؟ ما شاء الله بصراوية حيل حلوة. يابا كاتلها الجوع، كاتلها الجوع كتلة. شي بعد؟ ماكو شي. شمر اكل بالبرج حتى من زمان. اسوق منك. يلا حبيبي يلا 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 يلا. صار لنا شهر ما لازمين. ها عشان تيجي تطير. ما شاء الله حلوة والله. البصاوية حلوة. يلا يلا روح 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 روح. عيونها عقلها يحكي له الشيخ. تقل هذا الثاني. شوف هذا شلونه يفتهمني. تعال انزل تعال تعال عفلك لو عف الله وكيلك ترى لاعب روحنا من هالسوالف. ما تحوط وتطير وما ادري شنو هاي كلاوات وفرارات. مشي على واحد غيره. انزل ابوي يلا يلا طب طب على البرج يلا يلا. عيونه مو صحيح عيونه حبايب. عيونه تدرون شنو؟ دم دم. بس خلي يتفرج حتى صوره عن قرب. يا ولد خسه والله. رجعنا حبايب. يلا يا معاوض صدق كذي تفرج هنا ويا ذن. يلا رجعنا نعطي الازمة. يلا روح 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 روح. يلا يا رماني طب انت طب طب ورا. يلا يلا اخوي اخوي يلا يلا. يا ولد لا تسوي هيك وياي، لا تسوي هالحركات وياي. بعد خطوة اللي قدام. عافية عافية بالسبع. انا اريدك هيك. شوفوا اليوم. والله صيد اليوم لا يمكن. هذا فيه ثلاث ريشات ديرة. هذا العيون الجناية طبعا. شوفوا العيونه. الحمر هذا مننا حيل حمرة. شوفوا شلونه يا ريشه والله. والله يمكن بالاولى، اعتقد بالاولى. هذا هسه شو نسوي؟ هذا وين نخلي؟ هذا وين نخليك يا حلو؟ نطلع ذن الزوج، نخلي هذا هنا بس شوي، ها يخف الهواء اليوم. طلع خلي هنا شوي يستقر وبعدين نفكه. هذا بس اليوم اللي انا هوا وهاي، هذا باكر افك لكم اياه ان شاء الله بدون اشكال بدون كل شيء. ذني بلكت الله زوجا، ذني الزوج. 10 دقائق خلها اشمر له شوية اكل لان طايرات. اليوم الجو ما اعرف شنو، ضباب، مغيمة، عجاج، كل شي ما تفتهم من الجو اليوم، كل شي ما تفتهم. هاي الطيرة وهذا الفحل بكت الله شو احسها قريبين على بعض. يلا روح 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 طب وراه، روحي بركة الله يا ربي. يلا حبايب ما خلي يصير الفيديو طويل، ان شاء الله يوم فيديو عجبكم. تحياتي حب للجميع، مع السلامة.